أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل إن الباطل كان زهوقا.
وننزل من وننزل من القرآن ما هو ولا يزيد الظالمين إلا بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه النجم والشجر وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها الشمس
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم الله فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم